فوق السماء وجاء كل ذي هدى من شارهم أو مرشد أو حامد أو ناصر وجاء كلهم إليك ينتبه وهب لي منك جميعا أطلبه وجاء كل من إليك ينسبه هب لي ما منك جميعا أطلبه ولتكفني جملة ما أعوذ منه سريعا بك يا معيد فلتجمع بيني هنا وبين ما يسوقني إليك حيث علما وكل ما أنت يعوق يا بديع فلتبرقا بيني وبينه شريع أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك هنا ثم غدا مملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا أميل يا بر أنت ربي الوهاب وفي فتوحاتك لا أتاب يا بر أنت ربي الحسيب وأنت حسبي فلا أكيد يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا أدافع يا حي أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا أنازع يا ربي أنت ذو الجلال الواحد وأنت حسبي فلا أجادل يا ربي أنت ذو المحال الواحد وأنت حسبي فلا أجادل يا فر أنت ذو العطايا بد وأنت حسبي يا أنت حسبي فلا أحاسد مولاي أنت ذو الهدايا النافع وأنت حسبي فلا أقاطع أنت الذي تولي محبي كهداك وأنت حسبي فلا أبغي سواك فاحم حمايا ليكن عند ناسين عن كل ذي ناب ودر كل حين ولتكفني يا ذا البقاء والغنم أبا الذي مسعى إلي في الخدم وصر من يركب ذا سلاح وصر ما يطير ذا جناح وصر من يجلس بالكلام وصر ذي نجم وذي قيام وصر من ينفس في الوقود وصر ساحر وذي جهود بك عقدت يا إلهي الأسدا وحية وأقربا وأسودا واقدا ونافسا وسارقا وحائلا وساحرا وفارقا والإنس والجن معا عني جميع من قد أسلموا فيما علم بقلب اللفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي الولا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد ولتكفني شر عين شر فم وعين وكل من قصدني بالحي ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل صامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرذل وكل فاضل وكل قاهر وكل شاعر وكل طائر وكل مات وكل خان وكل فاسد وكل حاسد وكل صالح وكل جبار وكل جاهل ونجني يا من تعالى يا مجيد من فرد مما سيدان مريد وسرد القرب وسر الماء والحر والبر وسر الماء وصودني وأيدني أبد وطهر القلب وصحه الجسد وهب لي القيام في الليالي والصوم في النهار بالإكمال وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفضائل وذك لبي وافتحا ربي لياه فتحا مبينا لا يرى للاشتياق وليا بذاقة ونورا وبالصراط يسر المرورا وهب لي الذكر بشكر كل حين وعدني من جملة المقربين فلا تزل يا مالكي دليلي وهز بطني وكن قليلي وعلمني من لدنك عنوان حتى أسير راسبا بدمعا
وكن معيني على الشيطان والنفس والخلق مدى الأزمان ولي في الدارين كن هذا وفيهما لي لا تزل ملاذا وصفيني قالبا وقلبا ولي ترقية وحبا وكن ولي في الحياة ولدا موتي وفي القبر وفي الأرض غدا ولا تزلني يا حفيظ حاميا وحافظا وحاجدا وراديا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا إلى الهدى مكرما وهاديا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومطرفا بكل ما ينفعني وبالكفا وباسمك مسالك الخلاص ولتكفني عن جملة المعاصي وباسمك رب طريق الأولياء النجباء المخلصين الأصفياء فأولني سعادة لست أرى شقاوة من بعدها أو ضررا والتثبتا حبك في فؤادي وحب خير الخلق في ضماني وحب آله وصحبه جميعا ثم حب كل مسلم مطيع يا ربنا يا ذا العطايا أجري توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه صليا خير الصلاة تقودني إلى ملاقاة الهدى والتغرني بحب كل مسلم ونجني من فر كل مجرم وأغرني بطاعة وتكفني عن المعاصي وجميع الفتن ولتخرج الأغيار من فؤادي ولتدخل الأبواب في هادي وكن معيني على ما يصلح ولتكفني جملة ما يقبه ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وهب لي اليقين والعرفان والذوق والغفران والرضوان والاستقامة على العبادة والكبس والعيان والسعادة وأصلحا أمة غير المرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي وارحم وبارك ثم عاف كلهم ونجهم والطف بهم واغفر لهم واجعل لي يا رب من أعظم العباد عنك حظا ونسيبا في تماد واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرد والمندوب سرا وعلا واجعل مناتي راحة لي من نسب ومن جوع ومن غرام ووسب واعمل اجعل كله مقبولا حتى اكون مقتدا مقبولا ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا ادعوك ان تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الاتقى وجنة لسالك مريد وجنة عن هاتك مريد ومنفعا لكل هاد مسلم ومدفعا عن كل عاد مجرم وحجة لمن بضعف الارتداء وحجة على مخالف الغداء ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل ابتداع ومتركا لسبل ابتداع ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لترك كل خير وصلبا لفتح غير الغيب وصلبا لدفع غير العيب وأرضه جعل رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان لا دافع الأقرع والأقدار بالمصطفى ادفع كل سوء عن داره يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى ادفع كل سوء عن داره واغفر لمن بنا وبناءها رفيع واغفر لمن أمرهم به جميع ولجميع من أعانهم على بنائه الذي بفضلك اعتلاه واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لها لخير رحما ولتجعلنها ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء واستجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجد فيه بعلم ينفعه ورفعة السيف بقلب يخشعه وليجد فيه بدعاء يسمعه مع الخلائق بنفس تسمعه
وليأتيه دعاء يسمع مع الخناعة بنفس تشبع وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وأصبرا كنف سترك أبت علي مع جملة أهله يا سمد واضرب سرادقات حزتك على داري وما فيها جميعا مسجلات ولتدخل الجميع في مكروني وغيبك واجنبنا عن البدون وعن ديار الخلق والرزايا والجن والشيطان والبرايا وعمرني بالتقى والنور والجود والورع بالدهور ومسكن اجعل مسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورع ودار سنة ومن جنب ابتداع واجعل دأب مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التزيين والتفهيم واجعل مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم واجعل دأب مسكن اتباع لسنة لا مسكن ابتداع واجعل يا رب أحب مسكني في أرضنا لك للماء الشديد ولتحمد داري عن الفجور والفسق والقاتل بالدهور وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب تربها وأكلها